من وصية الإمام أمير المؤمنين عليه السلام لولده الحسن عليه السلام، وهي وصية جليلة وطويلة فيها الكثير من المنافع بالتأكيد بلحاظ الموصي والموصى، هذا واضح، وهي موجودة في نهج البلاغة، فلا يفوتنكم الاستفادة منها. من ضمنها يوصيه يقول: يا بني أحي قلبك بالموعظة، إن القلوب لا تصدأ، كما في الحديث النبوي الشريف، يعتريها الصدأ، وهذا الصدأ إذا تراكم يؤدي إلى الطبع على القلوب، وإذا طبع على القلوب بعد والعياذ بالله ما تستجيب لداعي الهداية وللنصح وللإرشاد. فإذا عرضت عليكم الموعظة وتأثرتم بها، أو إذا وجدتم أنفسكم تبحثون عن الموعظة، فاعلموا أن قلوبكم حية، أحي قلبك بالموعظة. فما دمتم إذن تتفاعلون مع الموعظة وتتأثرون بها وتستفيدون منها، فهذا معنى أن قلوبكم حية، وهذه من النعم التي تستحق أن تعدوا الشكر لله تعالى عليها. ولا تعلمون كثير من الناس ما تتحدث مع ويذعن بصحة ما تقول وبصدق ما تقول، لكنه يركب رأسه ولا يستجيب. هذا مع الأسف هذا نموذج لمن طبع على قلبه، خلاص بعد مصير لتشارك كما يقال بالعامية. فلن تحري الموعظة في كل شيء، والاستفادة منها والتأثر بها هذا شيء لا بد أن نحافظ عليه على الدوام.